السلام عليكم الشيرات، صحة فطوركم وصحة رمضانكم، ان شاء الله تكونوا لاباس وتكونوا بخير. مرحبا بكم toujours chez boutique اصفهان، المحل متواجد بولاية وهران في les Castors. Les Castors كي شغل راكم رايحين la mairie. انا ماشي الزنقة تاع la mairie شيرات، وماشي في ظهر la mairie، هذه الحاجة اللي نأكد لكم عليها، انا ما جاياش في ظهر la mairie. الحوانيت اللي يديروا الفوتوكوبي اللي جايين en face la mairie راني في ظهرهم، تسمى انا الزنقة لي parallèle مع la mairie، بصح شوالا اللي جاية قدامها ماشي اللي جاية في ظهرها. صاي خواتاتي، 07 81 96 41 25، 07 81 96 41 25، هذا رقم الهاتف اللي بغى يعيط لنا مرحبا به. انا مخلين لكم في la page فيسبوك un lien راه à la une، ورانا دايرين لكم تاني فيديو راه à la une في la page شيرات، كي تدخلوا فيهم يجيبوكم حتى للحانوت. الفيديو راني دايرتها لكم من ال commissariat تاع ال dixième توصلكم حتى للحانوت، ولا و le lien تاع Google Maps تاني غير طابي فيه ما عرفت كاع وين تكوني يجيبك حتى للحانوت، هكا ما تسقسي ما تبحر لك ما حتى حاجة. مرحبا بكم كاع شيرات. زيدي ولي شوية مليح. صاي ماما جي هكا حزتو شي تما بكره. صاي مرحبا بكم كاع خواتاتنا. نزيد نذكركم بلي راهي كاينه مسابقة رمضانيه، يتم الاعلان على الفائزه في السيمانة التالية تاع رمضان احيانا الله، باش هكا نجمو نعطوك ال cadeau تاعك تعيدي به باذن الله تعالى. شروط المشاركة في المسابقة الشيرات انكم تكونوا abonnés في la page، تانفيتي les amis تاعك باش حتى هما يابونو la page، ديري les j'aime les j'adore و les commentaires في كاع les publications اللي رانا نحطوهم، و en même temps ال partage، واي partage ديروه شيرات في les groupes bien sûr ديروا له capture، اي partage بدون capture لا يحتسب شيرات. صاي خواتاتي، donc مرحبا بكم كاع شيرات، تلايموا لي كاع هنايا في هذا ال live. اليوم راني جايبت لكم la promotion تاع les modèles تاع الشتا، c'est-à-dire الحبات اللي راهم باقيين لنا نعطيهم لكم الشيرات avec un prix très très raisonnable و imbattable. صاي خواتاتنا، تعرفونا بلي نخدم لكم حاجة qualité، خاطينا التقليد، حاجة اصلية، بضاعة تركيه اصلية اللي نخدموها. معناتها كي تشري حاجة من عندنا ديها وغسلي في la machine à laver، وغسلي وعاودي ولبسي وعاودي، حري لها دراهمها كاع. من بعد كاع لو كنت بغيتي تمديها وتكرهي منها غادي تمدي حاجة شابه و intacte. صاي الشيرات، donc طلعوا لنا هذا ال live le maximum. طاقوا لي هنا الشيرات اللي راهي باغية اللي راهي تجهز، اللي عندها عرسها غادي يكون في الشتاء par exemple، اللي تتزوج في هذيك اكتوبر ولا نوفمبر ولا في هذيك la période تاع اللي ما تكونش كاينه بزاف، c'est-à-dire ما يكونش عندها بزاف صوالح تاع الشتاء et tout. Donc طاقوها لي هنايا، تدي des modèles بزاف شابين و même بال prix بزاف شباب، و en même temps ما تقعدش بحرت لها كي يقرب عرسها. صحة فطوركم كاع خواتاتي، صحة فطوركم ومرحبا بكم. بارطاجوا لنا هذا ال live le maximum خواتاتنا، وغادي نبداو بسم الله على بركة الله مع هذا الموديل شيرات، دار 1,250,000. هذا بقى لي فيه la taille 48 وبقى لي 50، راها لابسه ال 48. هو يجي sur taille شيرات، هي راه جايها شوية كبير، هو يجي sur taille، معناتها هذا الحبة اللي راهي لابسه تلبس 44 46 حتى 48 اللي تبغي تلبس حاجة sur taille. هذا موديل الشيرات تنجمو même حتى وديوه في العيد، parce que القطيفه تاعها ما جايش ديك القطيفه الثقيلة، و en même temps جاي chargé وجاي همي للمناسبات bien sûr، c'est-à-dire تلبسيه تفرحي به، تقدري ديريه même في العيد اللي بالنسبة للمناطق اللي قلت لكم يكون عندهم البرد. كي شغل même حنا لدروك شيرات ما الواحد ما راش عارف منا للعيد الا حيانا الله الا غادي يكون كاين برد ولا غادي يكون كاين حمان. المهم حنا رانا نعرضوا لكم كاع راه disponible، رانا نديرو لكم les prix شابين قد ما نجمو باش حنا نخدمو وانتم تلبسوا، ان شاء الله يعجبكم وخلاص. Donc مرحبا بكم كاع خواتاتنا. هذا قلت لكم بقى لي فيه هذا قطيفة، راه بقيت لي la taille 48 وبقيت لي 50. شوفوا لي كيفاش يجي هنا الفوقه محلول الشيرات، تجي فيه هاد ال bretelles كيما راكم تشوفوا، هذه راهم دايرينها هنا شيرات غير شبح، هذه ما تزيد ما تنقص، هذه غير هكا غير تطلع وتهود، ماشي تطلع لكم ال bretelle ما يطلعش ويهود بيها. باش نفهمكم les détails غاية خواتاتي، surtout اللي يكونوا بعاد. Les manches كيما راكم تشوفوا معمرين بالفيرزاتشي، في الصدر تاني جاي معمر فيه الفيرزاتشي هنايا sur les côtés. المهم شيرات الموديل هذا ما عندي ما نقول لكم فيه، موديل يهضر على روحه، حاجة قيمة وشابه. ديري لنا موديل واحد اخر. وهذاك ال bleu. شيرات، حفظوا les prix وحفظوا les tailles، الله يحفظكم، باش ما تغبنوش les admins اللي راهم في la page، باش من بعد كي تبغي ديري la commande lancer غير الموديل، ماشي تبقاي تقولي لها شحال prix وشحال la taille، parce que هما مازال شغل ما راهمش حافظين les prix تاع promotion جدد، les modèles شحال باقي فيهم les tailles. Bien sûr ما غاديش يحفظوهم كاع. تما عقلوا معايا الله يحفظكم على les prix مع les tailles اللي غادي نلونسيهم لكم في ال live. بالنسبة للتوصيل، خواتاتنا اللي بعاد اللي ما ينجموش يجوا للحانوت، التوصيل متوفر ل 58 ولايه. صاي الشيرات، 58 ولايه. نبحث لكم معايا ليدين. دخلي هنايا. خواتاتنا toujours قعدنا لكم غير مع الفيرزاتشي، بصح درت لكم موديل واحد اخر، هذا ب 950 شيرات. حبه تاليه هذه، هذه الحبة التالية شيرات تلبس 42 44. الحبة التالية اللي راها قدامكم شيرات تلبس 42 44، 950. صاي شيرات، 950. هذا الموديل اللي راكم تشوفوا فيه بضاعة تركيه اصليه، خاطينا التقليد وهذاك ماشي la Chine، ماشي copie، حاجة originale شيرات. شوفوا لي la brillance غادي تعطيكم الخبر. كم تشوفوا لي ثاني هذا الموديل شيرات كيفاش جاي شباب. هذا تاع تزيدي par exemple كي تكوني عروسه جديده، يليق لك حاجة هكا شابه، ما غاديش دروك دائما تقولي لابست لهم حاجة chargée ودوري لهم بها في الدار. Des fois من يجوا عندك par exemple العمات ولا الخالات ولا تقولي غير في حاجة كيما نقولوا شابه و simple، par exemple ديروا هذا الموديل الشيرات، كاش قهوه، كاش هكا فطور خفيف، وحدين جاوكم على غفلة، ما غاديش تروحي تلبسي لهم قفطان وتجي تقابليهم به، باينة تخرجيهم في موديل شباب. الله الله، او صايرة باينه، غادي هما اصلا كي يشوفوك بلي دخلوا على غفلة وتلاقاوك لابسه موديل شباب كيما هذا، غادي يقولوا هادي من يكونوا عندها les occasions شنو غادي تلبس لنا. تي déjà هنا غادي شغل يبداو يديروا لك الحسابات ولا شي كاع الشيلات. Donc هذا الموديل كيما راكم تشوفوا 950. La brillance كيما راهي ما طيرش، les pierres ما يطيروش، la brillance ما تروحش. فيرزاتشي جاي في ال simple، les manches chargées كيما راكم تشوفوا، وفيه l'insigne هنا تاع الفيرزاتشي الفوقه. منو ال col تاعه ما جايش محلول بزاف، c'est-à-dire même si تلبسي تحته ولا ما غاديش يجي باسل. ولتحت كاع الشيره ثاني فيها حله sur les deux côtés، وجاية مخدومة بالفيرزاتشي، c'est-à-dire حتى الحلة وما يخلوها لكمش بلا les pierres. فيه غير sur le côté، فيه غير حله واحدة الشيرات. Ça y est la taille يلبس 42 44. زيدي لنا موديل واحد اخر ديال هذا ال noir. صحة فطوركم، صحة فطوركم كاع الشيرات. اختي بداية تاع العيد درناهم وكملوا ما بقاوش، انت راكي كاع out من la page، ما كاينش كاع معانا. والحاجة كي تسحقيها تدخلي في la page كلشي تتلاقوه، parce que انا les lives اللي نديرهم راني نخليهم enregistrés، رانا نحط لكم les modèles ورانا نحط لكم les photos. الحانوت راه محلول، التوصيل راه كاين، التليفون راه كاين، تما غير ما بغاش يشري. مرحبا بكم شيرات. وانا الحاجة كي نديرها شيرات ما نعاودهاش parce que راه عندي بزاف تاع السلعة، تسمى ندير لكم الحاجة اللي ما رانيش دايرتها. خواتاتي كاين ثاني هذا الموديل بقيت لي فيه الحبة التالية 1,300,000. الحبة التالية خليتها لكم ب 1,300,000 شيرات. شوفوا لي la brillance، هذا جاي بزاف chargé. هذا par exemple تنجمي même تلبسيه في كاش هكا مناسبة تاع تكون في الدار، ولا ديريه في التالي تاع ثقيل على بالك، ولا ديريه par exemple في التالي تاع عرس هكا تكوني راحت له، ولا تلبسي موديل chargé شباب كيما هذا جاي همي شيرات. هذا ماشي تاع tous les jours، هذا pour les occasions. راكم تشوفوا la charge تاعها شحال جاية شابه. هذا تنجمي ما تزيديش كاع تكثري معاه les bijoux، ça y est parce que وحده راهي شعل الضو. هيا imaginez لي هاد la brillance كيما راهي هكا تكوني في une salle des fêtes ولا يا الشيرات. هذا بقات لي la taille 46 شيرات، يلبس 44 46 parce que هو déjà الموديل يبغي يتلبس sur taille. تسمى لي تبغي تلبس حاجة كيما نقولوا كبيرة عليها شوية، ما تبغيش حاجة plutôt sur taille، تكبر la taille. Ça y est شيرات، بصح هو la taille تاعه 46، تسمى حتى 46 يلبس normal. 1,300,000 هذا الموديل الشيرات. شوفوا لي la charge راها في les manches وراها فيه كاع في ال devant وفي الظهر ما فيهش. Ça y est خواتاتنا في الظهر ما فيه والو. هيا زيدي دير لهم موديل واحد اخر. La réduction راها واصله حتى ل 40% شيرات من les modèles تاع اللي راني نوريكم فيهم، parce que هادو les modèles c'est vrai راني درت لكم عليهم promotion، mais بقات لي فيهم حبه حبه، قلت انا نبيعهم على روحي و même نتوما تلبسوا avec un très bon prix. باقية فيهم غير حبه، donc انا نفرح بها، نفرحكم بها نتوما خير ما تقعد عندي. Les tailles حنبوكم حفظوهم معايا الشيرات، parce que قلت لكم les admins باش يجاوبوا غير على c'est-à-dire يفوتوا غير les commandes هكا، ما يطولوش عليكم نتوما في باش يجاوبوكم، و en même temps يفوتوا لنا كاع les modèles. كاين تاني شيرات هذا الموديل تاع اسبيرا. ضربني الضوء. وانا تاني ضربني الضوء، فينا الحديد بزاف. شيرات هذا الموديل تاع اسبيرا، شوفوا لي شحال شباب. اسبيرا اسبيرا اسبيرا. شيرات اللي ما عندهاش موديل تاع اسبيرا في ال trousseau تاعها ولا في قشها راكي مراطيه بالبزاف. هذا الموديل شيرات هبال، روعه روعه. شوفوا la qualité، ما نعيا نوصف لكم فيها، وكأن les modèles كاع نجيبهم نوصفهم لكم. بصح اسبيرا ما عندي ما نقول لكم عليها، نحس بلي كلمات تعجز على وصف الموديلات تاعهم. عندهم واحد la qualité، واحد ال tissu، واحد الخدمه، بزاف بزاف شيرات بزاف. انا اسبيرا عشق وادمان. شوفوا لي باقي هاد الحبة تاع شيرات. فيها les poches. فيها les poches. يا درا شيرات، يا درا هذا الموديل جاية مشارجيه في ال devant، الكتان تاعها جاي imprimé، وفي ال devant جاي imprimé en même temps perlé، وفي le dos ما جايش، جاي simple. جاي هنا غير هنا اللي جاي perlé الفوقه والتحت صاي. شيرات هذا الموديل يلبس même اللي عندها les hanches، même يكون عندك les hanches اختي يلبسك عادي، même تكوني enceinte يلبسك عادي. فيها les poches كيما راكم تشوفوا. المهم موديل روعه وهبال، جاي واقف. هذا اختي يهضر على روحه بلا ما تهضري عليه. صاي شيرات، زيدي لهم موديل واحد اخر، زيدي هذوك تاعنا في 100 mille. من الداخل دوليش كملوا طلعتهم حافظه. شيرات التوصيل متوفر 58 ولايه. اللي عجبتها اي حاجة ديري capture وبحثوا. les grandes tailles كاين كيما هذا الموديل déjà اللي كانت لابسته يلبس la grande taille. ديروا في حسابكم شيرات بلي القطيفه تجي الاستيك، ماشي كيما les modèles تاع الصيف يجي ال tissu تاعهم دايك ال crêpe. ال crêpe ما عندناش كيش يكون الاستيك، بصح القطيفه élastique، c'est-à-dire كاين les tailles وحده تلبس حتى زوج تاع les tailles. المحل رانا فيه وهران Les Castors من جهة la mairie، من جهة la mairie شيرات. ولا راكم جايين على طريق ال commissariat تاع ال dixième، روحوا tout droit كي شغل راكم رايحين la mairie تاع Castors، ما تدوروش مع الزنقة تاع la mairie، دوروا مع الزنقة اللي قبلها. ما راني سين نوصف لكم كاع الطرق شيرات باش نجيبكم للحانوت، donc ما فهمتش نتوما اللي ساعدتكم هذيك هي، ولا بعثوا لنا في la page يزيدوا يبعثوا لكم le lien. شيرات كاين ثاني هذا الموديل Secret Style كيما راكم تشوفوا بال léopard، وهذا يجي sur taille كيما راكم تشوفوا تجي sirène. هذا الموديل دار 900 mille شيرات، هذه دارت 900 mille. تجي محلولة، تجي محلولة لتحت، فيها الحلة على les deux côtés، وهذيك التعميره اللي راكم تشوفوا فيها هنايا تهود معاها حتى للحلات على les deux côtés كيما راكم تشوفوا. ال col تاعها يجي V كيما راه باين، و en même temps جاي بال léopard، وفي الظهر تاعها تجي simple ما فيها والو. اي هنا اللي عندها la taille تتقدم. مرحبا بكم كاع الشيرات. سلام، انا ام ايناس، الله يبارك، المزيد من التالق والنجاح. الله يحفظك اختي، بارك الله فيك ام ايناس، مرحبا بك اختي. سيدينا موديل واحد اخر. هذا الشيرات شحال la taille هذه اللي كي لابسه؟ هذا الموديل شيرات vu que جاي sur taille راهي لابسه la taille 46، معناتها هذا ال 40 تاعه والله ماني عاقلة نيشان. شوفي ليش باقي les tailles. لا normal باقي كاش زوج حبات ولا شحال 42 44 46. شيرات هذا الموديل اللي كانت لابسه باقي 42 44 46، اللي تلبس 38 تلبسها 42 تاعه parce que هي كانت لابسه ال 46. صاي شيرات هذا يلبس les petites tailles دار 900 mille. كي نكملوا اختي ال concours تاع رمضان باذن الله ان شاء الله نعاودو نولوا les concours تاع التنقيط. ال concours تاع ال partage رانا دايرينه، راكي retard الا ما كاينش مشاركة فيه، الناس صايرة قريبه تكمل. غادي السيمانة التالية تاع رمضان باذن الله نديروا الاعلان عن الفائزه، الفائزه غادي تربح خاتم من ذهب. وانت وين كنتي قمر اختي؟ شيرات شوفوا لي ثاني هذا الموديل دار 900 mille. هذا اللي ما تبغيش تلبس حاجة sur taille، انا قلت لكم اللي تبغي sur taille كاين، اللي تبغي العريض كاين، ال évasé كاين، كاع les modèles اللي تبغوهم راني نجيبهم لكم. هذا دار 900 mille شيرات. كم تشوفوا كي داير جاي مشارجي غير الفوق، هذا جاي simple ما جايش trop perlé، وماشي هذاك ثاني اللي جاي trop simple، جاي simple. هذا كيما ثاني تنجمو ديروه par exemple تاع دار، دوك راكي عروسه جديدة وكاع ماذا بك تخرجي فيه صوالح شابين، ولا راكي معيده ولا المهم هادو les modèles شيرات تاع اللي تستغلوهم، هادو ماشي غير تاع المناسبات وصاي، هذا الموديل تاع اللي تنجمي تلبسيه pour tous les jours. ça y est خواتاتنا راح شوف شحال la taille اللي كي لابسه. هي لابسه 46. 46 شنو باقي 48 واقيلا شيرات، باقي لي 46، هذه 46 راها لابسه وباقي 48. ça y est. راها لابست لكم ال 46. شوفوا كي راها جايتها، معناتها تلبس وحده اكثر منها، تكوني 46 ولا تلبسك تجيك علامه، même تكوني 44 وتلبسك، parce que هذا الموديل شيرات يتلبس oversize، ما يجيش sur taille. السلام عليكم، موديلاتك top. عبد الاله مينو، الله يحفظك اختي، بارك الله فيك، شكرا، صحيتي. الحمد لله اللي راهم يعجبوكم les modèles تاعنا، ça me fait plaisir شيرات، مرحبا بكم كاع. توصيل الشيرات متوفر 58 ولايه. هذه الحبة التاليه، حبه التالية شحال طاح؟ دارا 48. شيرات الموديل هذا تاع دارا تاني، دارا تاني تهدر. انا نكلاسي اسبيرون نزيد من موراها دارا، la vérité ما نكذبش عليكم. دارا تاني عندهم des modèles زعما ما شاء الله، لا في ال qualité ولا هي، شوفوا زعما صوالح كاع ملاح، بصح شوالا كيما قال لك تزيد الدقيق وتزيد الزيت، هذه هي تما كل ما تزيدوا ديك شوية كل ما تزيد تبقى. هادو les modèles شغل الحاجة اللي مليحة تاعهم ما يديموداوش، لبسيها على 5 سنين 10 سنين يسقسوك يقول لكم شريتيها. صاي شيرات هذا شحال كي لابسه؟ 48 la dernière pièce. شيرات هذه الحبة التالية 48 مليون و300، الحبة التالية 48 فيها انا مليون و300 دير، تلبس وحده 46 حتى 44. شوفي وفي 44 ثاني شيرات 44 تكوني زعما هكا، تكوني هكا واقفة par exemple عندك الكتاف اللي يرفدو، تكون عندك هكا ماشي une forte poitrine، تكوني normale كيما كيفها même ال 44 وتلبسكم. وقلت لكم بلي القطيفه جاية الاستيك، تما تزيد تتكسل هذيك شوية، mais sinon لتحت راه الموديل جاي في ال évasé ما تخافوش منه. هذه الحبة التالية كيما راكم تشوفوا الشيرات. les modèles صغار اختي ما كانش كيفاش تقيسهم، parce que سما غادي يجوها مزيرين، وراكي عارفه ال live حنا نيفيتو باش نديرو حاجة مزيره بزاف، باش حاجة صغيرة عليها راكم فاهمين، تسمى حاجة صغيرة ما تجيهاش ما غاديش نلبسوها. حنا déjà les tailles تلبس هي des fois قل، بصح انا toujours نعطيها دير 46 ولا toujours نبغوا نوفو. اللي بغات les modèles صغار تجي للحانوت وتقيس مرحبا بها، ولا عبرونا les modèles تاعكم شيرات كي تكونوا في الدار، عبروهم بلا ما تكونوا لابسينهم، قولوا لنا شحال تلقاو من الباط للباط من سنتيم نعبروا لكم. جاو كيف كيف فيها وفي الخير، ما جاوش كيف كيف مرحبا بكم، ما تغبنونا ما نغبنوكم. اختي كل live ندير لكم فيه حاجة، ال live تاع الجلابات وحده، تاع القفاطين وحده، تاع الملايات وحده، البدعية تاع الصيف وحده، بدعية تاع الصيف ترك وحدهم، بدعية تاع الصيف مغرب وحدهم، تما ما نخلطش انا les modèles. انت كي تسحقي حاجة روحي حوسي عليها في les lives تاع اللي راني دايرتهم، parce que les lives كاع نخليهم لكم enregistrés شيرات. donc انا نبغي نبروفيتي نوري لكم les modèles، ماشي نقعد نعاود لكم في les modèles اللي راني déjà دايرتهم وانت ما شفتيهمش. فهمتوني خواتاتي؟ باش هكا شغل كاع تشوفوا واش كاين. شيرات كاين ثاني هذا الموديل، هذا دار 900,000، هذا ثاني يجي sur taille كيما راكم تشوفوا. هذا les tailles تاعه يلبسوا la petite taille، لا يتحوس على la petite taille هذا موديل يلبس la petite taille، parce que هي راهي دايرة ال 46. شوفوا كي راهي جايتها، راهي جايتها vraiment sur taille، حتى ولو كانت دير ال 44 تجي، parce que القطيفه جاية élastique. mais فهمتكم بلي زعما نبغي نديرو الموديل الكبير كاع. تما هذه ال 46 اللي راها لابست لكم. شحال باقي فيه les tailles؟ باقي 40 42 46. سمعتوا الشيرات راه باقي 40 باقي 42 باقي 46. هذا الموديل بالذات حتى ل 36 ويلبس، هذا الموديل بالذات الشيرات حتى ل 38 ويلبسها. يجي الزين ويجيب معاه جديد. كبرياء امرأة، الله يحفظك اختي، بارك الله فيك. ام عمران صحة فطوركم، صحة فطورك اختي. مرام وين المحل اختي؟ رانا في وهران les Castors من جيت la mairie. رانا مخلين لكم فيديو راهي في la page à la une تجيبكم حتى للحانوت، ورانا دايرين لكم تاني un lien épinglé راه à la une في la page تاني يجيبكم حتى للحانوت. مرحبا بكم كاع الشيرات. سلام اختي، صحة فطوركم. خاصني قندوره 42 noir بال doré. تفرجي ال live اختي ومرحبا بك. اللهم بارك وزيد، امين يا ربي، امين. ربي يبارك فيكم كاع خواتاتنا. شيرات كاين ثاني هاد الحبة، شوفوا لي كي دايرة. هادي جاية شغل رايحة كتحسبوها شغل un vert militaire، تحسوها هكا بلي في هذاك الموديل تبان بلي militaire. شوفوا ال tissu كي داير، je sais pas الا راه يبان جاي 3D، ما باش لا يبان لكم ولا ماشي يبان شيرات. شوفوا راه يبان لكم ال tissu تاعها كي داير، شي شغل هكا فيه كي les taches يبان هكا 3D. المهم الموديل عندكم كي داير شيرات. انا les modèles يجوا دايرين هكا ننصح بهم بزاف، تاع اللي تكون عندها les hanches ولا اللي تكون enceinte ولا هادو les modèles يجوا فيهم هاد الحلة هنا، c'est-à-dire تلبسيهم في البديه كي تكون كرشك خارجه، و même كان تعاود كرشك تدخل تعاودي تبروفيتي بالموديل وتلبسيه. ال live راه يتقطع. اختي يخرجوا من التراويح كاع الشيرات تقطع عندكم ال live ولا غير عندها هي؟ هذه 1 مليون 200 شيرات. بقاتنا هذه تاليه. واحد la dernière. هذه الحبة التالية شيرات la taille 44، 1 مليون 200. normalement هنا راه normal، est-ce que كاع راه يتقطع؟ شيرات كاع يتقطع عندكم ال live ولا غير عندها؟ قولوا لي باش نعرف. هذه الحبة التالية شيرات la taille 44 دارت 1 مليون 200. صاي شيرات، التوصيل متوفر ل 58 ولايه. المحل متواجد بولاية وهران les Castors. شوفوا شيرات، طريق ال commissariat تاع dixième وراكم رايحين la mairie تاع Castors. مالا من ال commissariat تاع dixième راكم رايحين tout droit مع هذيك ال double voie. عند وين تكمل ال double voie كاين واحد ال petit rond-point هكا صغيره، غير تم قبل ما تدوروا مع الزنقة تاع la mairie، قبل ما توصلوا لهذيك القهوة تاع الاطلال اللي جاي في ال coin، جايك شغل حداها كي البلاصيطه صغيره. مالا كاين واحد في ال coin يبيع المحاجب والبراش، في ال coin اللي en face ليه كاين واحد يدير الكباب وكاع. دخلوا غير مع هذيك الزنقه، راني غير تم حدا ال dégraissage. سقسوا على ال dégraissage تاع Castors تلقوني حداه. سلام اختي، تعجبيني كترحبي بكاع الناس وما ديريش تفريق، الله يحفظك ويسترك. اشتاقوا لي امي، الله يعزك اختي، مرحبا بك اختي. احنا رانا غير عباد فوق هذه الارض. كاين واحد المصطلح تقول لنا ماما، ماشي العباد اللي يكبروا، كاين حاجة واحدة اخرى تكبر، donc الانسان علاه يتكبر. حنا الحمد لله كيما قال لك ماشي مشروط كاع اللي يجي اللي يتعامل معانا ولا نبيعوا له، des fois غير باش تكسبي الناس هذيك الدنيا وما فيها. donc مرحبا بكم كاع خواتاتنا، الحانوت حانوتكم في اي وقت، même si ما تشروش انا نقول لكم بلي اللي ما شرا يتنزه. حلينا بوتيك في سطيف ان شاء الله اختي، ان شاء الله على هلا، بصح انا توصل لسطيف. شيرات خواتاتي، كاين هذا الموديل ثاني تاع الكاشمير، شوفوا لي كي داير. هذا دار 950 mille، هذا 950 mille. هذا داك الكاشمير تاع اللي يجي ثقيل. غليظ. هذا جاي غليظ، ماشي هذاك الكاشمير اللي يجي خفيف تاع دوك les modèles تاع اللي يديروا من هذيك 450 حتى 650. هذا لا، هذا الكاشمير تاعه جاي ثقيل شيرات، جاي غليظ. صاي هذا تنجمي même ديري فوقها غير manteau هكا خفوفي وتخرجي بها، زعما تبان من تحت comme si راكي دايرة une jupe، ما تبانش بلي بدعيه، بصح ديري فوقها حاجة bien sûr، ماشي تخرجي بها هكا. donc شيرات هذا الموديل شوفوا لي كي جاي، هذا في ال Versace، la couleur في الموفي لا راهي تبان لكم normal، تبان فيه les poches كيما راكم تشوفوا هنايا، وفيها هنايا الكم تاعه فيه الفيرزاتشي. شحال la taille؟ هذه la taille 50. هذه la taille 50 اللي راهي لابستها الشيرات، راهي جايتها كبيرة هي، زعما normalement دير قل تما اللي كانت تكون هذه 46 48 تلبسكم هذه la taille شيرات. même هو جاي شوية الاستيك وهي راه جاي واقف عليها parce que راهي دايرة la taille كبيرة عليها. جيت retard كاش بدعية مغربية. لا اختي اليوم ال live راني دايرته لكم تاع promotion تاع les modèles تاع الشتا. هذا كي شغل غادي يبروفيتو بيه beaucoup plus اللي راهي تجهز، اللي par exemple عندهم البرد، كاين بلايص اللي يكون فيهم البرد شيرات، ماشي كاع البلايص يكون فيهم الحمان. donc كاين اللي تبغي تعيط في حاجة تاع الشتا، كل وحده كاين اللي داسه حاجة تاع الصيف ولا حاجة خفيفة وخاصها حاجة اللي تبروفيتي بها هاد الخضرة في العيد تعاود تلبسها من بعد. كل وحده شيرات وكيفاش، وكل وحده ومقدورها، وربي يقدر كل واحد. طلعونا غير live الشيرات، ما تخلوش يهود، خلوني متحمسة باش نزيد ندير لكم les modèles. j'adore شيتك شوية كبيرة. شيرات كان واحد الصواغي حياله، شوفوا لي هذا الموديل صواغي، هذا 1,250,000 douze et demi، 1,250,000 شيرات. هذا صواغي، وهذا شيرات يلبس la grande taille، هي راهي جايتها كبيرة شوية. قولوا لي علاش، parce que هذه déjà غادي تبغي تلبس sur taille parce que style soirée. الحاجة الزوجة هنا عند صدر شيرات، شوفوا كي راه جايتها كشغل راهي قاعدة كبيرة، تسمى هي de préférence لو كان تكون وحده كشغل forte de taille. شحال la taille؟ 44 44 كي sûr شيرات باقي لنا 44 44 واحد. شوفي شيرات باقي 44 و 46 في هذا الموديل 1,250,000. هذا pour les grandes tailles، سما تكوني 46 هذا الموديل يجيك خير من اللي راه جايها هي، parce que علاه ديروا في حسابكم la poitrine تزيد ترفد وكاع، donc يبقى يبان غاية. واش ندخل الظهر يجي simple ما فيه. الله اكبر. كون غير ما نوتش عاودي جنبي. لا اختي، هذه راني من الصباح باغية تطيح، انا خاطيني، التليفون راه ثقيل. d'accord، صاي، معليش. مسقمه، الصباح راني شادتها. سمحوا لنا الشيرات، راكم عايشين معنا فيما وراء الكواليس. حنا ما نديروش les préparations الاولى، حنا نجوكم direct تشوفونا بينا بالتبهدايل اللي صروا معنا في ال live. donc شيرات، هذا الموديل 1,250,000. بقات لي la taille 44 وبقات لي ال 46. صاي خواتاتي، هذا يلبس les grandes tailles، تسمى الا كان كنتي grande taille حتى 48 تلبسك ال 46، même 50 و je pense تلبس، parce que جاي modèle élastique. هي هذه 44 راهي جايتها كبيره. صاي خواتاتنا، دينا موديل واحد اخر. شوفوا شيرات، هادو les modèles يعني نوريكم فيهم، كاين اللي راهم بخساره، كاين اللي راهم براس مالهم. تما راني vraiment شغل تاع باقيت لي حبه حبه، راني نحوس زعما ما تقعدش، راني باغيتكم تبروفيتو بها. تما هادو les modèles اللي ندير لكم ماشي حاجه، ماشي parce que les prix تاعهم راهم en promotion ولا راهم طايحين ولا parce que زعما la qualité ناقصه ولا، au contraire، هادو غير بقاو حبات حبات. انا ما نبغيش السلعة تقعد، نبغي toujours نصفي باش نعاود نزيد ندخل لكم بعد des modèles bien sûr. تما علاش لا؟ باش نتوما راكم تبعوا معنا، au moins وحده تبروفيتي تفرح بها. علاه تقعد انا عندي متسوسه في الحانوت؟ تلبسيها بصحتك ولا شا قال شيرات؟ شوفوا لي ثاني هذا الموديل جاي style caftan. بقات لي الحبة التاليه. كاينه حاجة شيرات، les couleurs ما عندناش. الحاجة اللي تكون عندي فيها les couleurs انا نوريكم les couleurs تاعها، لا ما درتش la couleur تما ما باقيليش. صاي، باقي ثاني هذا ال modèle la taille 46، تكوني 44 46 يجيك علامه. هذا جاي style caftan، modèle جاي simple، ما فيه والو، لعشاق البساطة والاناقه، اللي تبغي حاجة rythme. هذا on dirait que راكي لابسه قفطان وهو في القطيفه، ال qualité تاعه في ال premier choix و modèle جا rythme. هذا déjà هذا الموديل زعما داير ضجه مشان غايه. بقات لي هذه الحبة التاليه، مازال ما جاش مكتوبها. donc هذه الشيرات دارت 1 مليون 100، دارت 11,000، 1,100,000 شيرات. صاي، الحبة التالية ب1,100,000، la taille 46، تلبس 44 46. صاي خواتاتنا، 44 46. واحد اخر، activer activer. ça y est، وقيلا تاع التراويح بداو يخرجوا. تحفة فنيه. ها اختي، ما يقلشكم، الا كي تلبسيها كاع يقولوا لك مين شريتيها اختي؟ جاتك شابه وشابه la robe كي لبستها، شحال شريتيها؟ عبالكم بلي الحاجة اللي يسقسوكم عليها شغل ما ماركيتو الشيرات، بلي كي تكون عندك حاجة ويسقسوك عليها، يقولوك زعما هذا الموديل من شريتيه ولا شحال شريتيه، هذاك الموديل يولي يعجبك اكثر من les modèles الاخرين، même si يكون عندك موديل شباب عليه، بصح هذاك اللي يسقسوك عليه يجي هكا، يجي وحده، يجي spécial. يا خواتاتي، زيدوا شوفوا لي هذا الموديل. هذا ثاني يجي سواغي، يجي sur taille كيما راكم تشوفوا. شحال la taille كي لابسه؟ 40 la dernière. شيرات، هذه la taille 40 هي الحبة التاليه، هذه la taille 40 هي الحبة التاليه. قلت لكم تلبس 38 40 42 parce que جاية قطيفه، القطيفه تجي الاستيك. كون تكوني 38 عندك هكا une forte poitrine ولا تلبسك normal. شفتوا لي شيرات هذا الموديل؟ هذا الحبة التالية 1 مليون 200، la taille 40، 1 مليون 200 شيرات، 1,200,000. هذه في البوغدو، واه هذه في البوغدو. فيها الحلة هنايا لتحت الشيرات، فيها حله رايحة هاك ورايحه هاك. ça y est، les manches ثاني شوفوا كي جايين هنا فيهم كي الفينة ومنا الفوقا جايين في القطيفه. هذه la taille 40 اللي راها لابسه الحبة التاليه، خليناها لكم ب 1 مليون 200. صاي خواتاتنا، même في le dos جاية نفس la charge تاع لكم تشوفوا فيها في ال devant. طيب، فهمتيني؟ ولا بالي. ربي يفرحك اختي، شريت عليك ما شاء الله تبارك الرحمن. ام محمد، الله يحفظك اختي، يفرحني ويفرحك ويفرحنا اجمعين. مرحبا بكم كاع الشيرات، والله ça me fait plaisir انا كي تشرو من عندنا وتفرحوا وتخرجوا راضيين، هذيك الدنيا وما فيها، parce que الدنيا هذه ماشي غير بيع وشرا، الدنيا هذه ثاني فيها معامله، فيها des fois يجي عندك انسان كاع ما يشريش عليك، غير واحد الكلمة حلوه، واحد الهضرة شابه، comme si مانيش عارفه كاع شبحتي له. و bien sûr ثاني les clientes كي يجوا يليق لهم نفس الشيء. ها المعاملة شيرات، هذه ماشي داخله غير في البيع والشراء، هذه حتى الدين تاعنا وراه موصي عليها على المعامله. باقية فيها القرونه هذه؟ لا، ما لقيتهاش. لقيتيهاش؟ شحال la taille؟ 40. شيرات، الحبة التالية la taille 40، هذا الموديل الحبة التالية la taille 40. يهضر الخدمة تاعك كيفاش جاي. هذا جاي rythme، هذا ثاني جاي سواغي، ما جايش داك الموديل تاع لي كيما نقولوا تاع لي جاي trop chargé. هذا تلبسه ال jeune fille وتلبسه مع mariée، زعما جاي موديل شباب، جاي rythme. هذا le prix تاعه 1,1 مليون شيرات. حبه تاليه la taille 40، حبه تاليه la taille 40. ça y est شيرات، زيدي ديرنا موديل واحد اخر. ما نعرفكش بصح تباني انسانه حلوة ومطالعه، ربي يوفقك ويعطيك الخير ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله انا وانتي اختي، الله يفرحك. صحيتي اختي، قالك من تواضع لله رفعه. حنا شكون باش نتكبروا؟ حنا شكون؟ الحمد لله اختي، حنا تربينا على التواضع، وان شاء الله نقعدوا دائما متواضعين. شريت بارطاجوا هذا ال live le maximum، le maximum. طلعوا لنا ال live كيما راني مقلشتكم في les prix، قلشونا غير في ال partage وفي les commentaires وكاع، طلعوا لنا le maximum. سلحتك تبيع روحها. شكرا اختي، الله يحفظك. صحيتي. وين المحل؟ وهران les Castors، طريق ال dixième. كمليها tout droit، شغل راكي رايحة la mairie تاع Castors، ما تدوريش مع الزنقة اللي طلعك la mairie، دوري مع الزنقة اللي قبل la mairie. ça y est شيرات، تما انا في الطريق اللي جاية parallèle مع la mairie، الشارع اللي جاي قدامها. انا ماشي في ظهر la mairie، نقولها لكم ونعاود شيرات، انا ماشي في ظهر la mairie. هي هذه اللي راني عاقل عليها بلي الحبة التالية la taille 42. شيرات غادي ندير لكم ثاني دروك modèle soirée. هذا ثاني الموديل جاي سواري شيرات، ثاني شابه، هذه ثاني شابه وتقول، هذه ثاني تقول باقي الحبة التالية la couleur التالية و la taille التالية 42، دارت 1,5 مليون. شوفوا لي هنا les manches تاعها كيفاش جايين شيرات، جايين فينا و en même temps كاين هذه القطيفه، و les manches يجو bouffantes وما يجوش طوال حتى لتحت، يجو 3 كار باش ديري les bracelets، ديري الساعة تاعك اختي، تبيني السلعة اختي، تبيني صوالحك. جاي كاع simple، ما فيه والو شيرات، فيه غير هاد العفسة هنايا اللي راكم تشوفوا فيها تاع اللي دايرينها لها على الكتاف، جاية chargée و en même temps جاي مشارجي هنا الفوقه، ومعاه الحزامه تاعه ثاني شيرات، كاينه حزامته هنا فيه كي les poches يا واه شيرات فيه تما قلت لكم عند la poitrine ثاني زايدين له كي les poches. هذا الحبة التالية la couleur التالية la taille التالية اللي هي 42، 1,5 مليون. ديروا capture شيرات باش تخلونا نزيدو لكم موديل واحد اخر. اللي ما راهاش مشاركة في المسابقة راكي retard، parce que قلت لكم بلي راني دايرت لكم مسابقة رمضانيه، راني هضرت لكم عليها في presque كاع les lives، راني وين ما نبدا ال live نقعد نهضر لكم عليها. بغيتينا ما نرقدوش الليلة؟ لا ترقدي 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 ان شاء الله. شحال صعب. هادي ال ring اليوم تكمل نهارها على بالك. راهي تعقن. السلام عليكم اختي، عندك قفطان تاع العيد؟ وين المحل تاعك اختي؟ كاين القفاطين، كاين الجلابات، الملايات، كاين كلشي، اي حاجة تحقها المراة الجزائرية كاينه عندنا. المحل رانا فيه وهران les Castors ماشي la mairie، انا مخليت لكم le lien راه épinglé. شريت باقي لي ثاني هذا الموديل تاع اسبيرا. يا ربي عاود دوري دوري تعاودي تلبسي لي موديل تاع اسبيرا. هذه 48 باقيتنا، هذه la taille 48 شيرات، هذا لبسها ل 50. هذا الموديل هي لابسه حتى ل 50 يلبس. هذيك اللي ما تتلاقاش قدها وتقول لك راه مانيش نتلاقى وراكم حاقرين حنا les tailles ما كنتش تجيبو كاع. donc كاين هذا الموديل، شوفوا لي شيرات كي داير هذا. شوفوا اسبيرا ما نعيا نهضر عليها. عندهم واحد la qualité شيرات، واحد la qualité اللي ما عندهاش بدعية تاع اسبيرا في ماريوها ما عندكش اختي كاع، ما عندكش. يا هضره الخدمة كيفاش جاية. جاي لتحت في ال évasé، معناتها كاع تكوني لتحت عندك les hanches، تكوني هكا ماشي كاع كيفاش تكوني. les modèles تاعهم جايين هكا يفورمو la taille، جايين حلوين شابين، المهم حاجة بزاف شابه. هذه الحبة التالية شيرات 48، حالي تشوفي يديك باش تبان. شوفوا لي شيرات لنا مازال باقية عريضة، على بها راني نقول لكم تلبسوا la grande taille. والقطيفه كيما على بالكم تزيد تولي الاستيك، تما تزيد تعرض. والموديلات تاعهم الحاجة المليحه فيهم الفوقه يجو cintrés، بعد يجو تحت évasé. وحنا على بالنا بلي كاع. شغل la plupart تاع الشعب الجزائري يبغي فوقها حاجة cintrée والتحت يبغيها évasée. يقول لك ما نبغيهاش تبيني من تحت، بصح فوقها نبغيها تجي على حسابي، parce que كاين بزاف اللي كي تتلاقى les modèles هنايا يجوها مزيرين تولي تكبر من الفوق، كي تولي تكبر من الفوق يولي الموديل يجيها طايح، ما يجيهاش الشباب. alors في les modèles هادو لا، هنايا كي تلبسيه الفوق يجيك مزير والتحت يجيك عريض، شغل راكي لابسه une robe، ماشي راكي لابسه بدعيه. هذه اصلا ما تنجميش تقولي عليها بدعيه. توصيل متوفر ل 58 ولاية شيرت، متوفر التوصيل 58 ولايه. صاحبتي كل الهضره. هذاك تاع اللي كانوا تاع اللي صورتيهم في الدار. ça c'est bon. هذوك ما لقيتيهم شيرات. normalement هادو هما les modèles، كاينين وحدين راهم مرفودين. المهم اللي بغات كاش حاجة تعيط في التليفون 07 81 96 41 25. شيرات عيطوا في التليفون، ماشي تجي غدوه ان شاء الله ولا ترسلي في ال message تقولي لي بغيت هذاك الموديل، كي نقولوا لك كمل تقولي لنا يا كنت راسلت لكم عليه، كنت قايلت لكم عليه. اللي راها باغية حاجه، يرحمك الله، راهي باغية حاجة تعيط في التليفون. les commandes راهم يتفوتوا في التليفون، تسمى اللي تعيط الاولى، اللي تجي الاولى هي اللي غادي تدي. صاي شيرات، مرحبا بكم وتهلاونا في روحتكم وصحة سحوركم. قارعونا مع جدي ثاني غدوه ان شاء الله.